Salut à tous, salut à toutes, salut mes chers élèves, j'espère que تكونوا top Inch'Allah Ta'ala. Et merci, premier mot, de me rejoindre à cette nouvelle vidéo اللي فيها إن شاء الله غادي نشوفوا كاملين لا بارتي الثانية اللي كيتسناها كل شيء ديال الأسئلة اللونغ المتوقعة اللي تقدر تكون عندكم في ليكزامان ريجيونال بالنسبة للتلاميذ ديال ثالثة إعدادي. بداية الدراري كنبغي نشكركم شكر كبير وبزاف على التشجيعات ديالكم وهي اللي مخليانا نبقاو واقفين ونزيدو ندعموكم بدي فيديو اللي ان شاء الله تستافدوا منهم مع هذا الوقت القصير اللي بقى بالنسبه ليكزامان ريجيونال ديالكم. دونك نهار الجمعه هو اليوم الفاصل ديال كل واحد فينا. حتى انا كنتسنى لي نوت ديالكم بفارغ الصبر، كنتسنى غير فوقاش تخرجوا من اكزامان ريجيونال وتقولوا لي استاذ دوزنا داكشي زوين، استاذ داز داكشي اللهم لك الحمد كيف ما كنا متوقعين. والدراري هذا العام راه كاع لي زيكزامان اللي دازوا قبل منكم لا ديال الاولى بكالوريا ولا ديال الثانيه بكالوريا راه دازوا امتحانات في المتناول بحكم السنه الدراسيه كيفاش دازت وانتم كاملين راكم عارفين. دونك الدراري غادي نبداو بالاسئله المتوقعه. جو بونس تقدر تكون البارتي الاولى ديال لا لونغ، يعني البارتي الثانيه ديال الامتحان باكمله، لانني ما غاديش نقدر ندير لكم فيديو واحد باش ما تكونش طويله. اليوم غادي نركز على واحد الاشياء اللي هما مهمين وضروري وعندكم في الاطار المرجعي ديال 2021 وحتى في الاطارات المرجعيه ديال السنوات المقبله غادي تكون، لان هاد الحاجه اللي غادي نهضر عليها واحد الحاجه اللي مهمه في الاساس في اللغه الفرنسيه. دونك ما تنساش تهبط لتحت، تابونا في لاشين وتفعل زر الجرس باش يوصلوك الفيديوهات الجايه في اسرع وقت، باش فاش نلوح البارتي الثانيه والثالثه ديال لا نوفيل تشوفها من الناس الولا. راني كنبذل المجهود الدراري باش نوصل لكم الفيديو في اقرب وقت ممكن. دونك ما تنساوش تدعمونا، وتحياتي كبيره لذاك الوليدات اللي كيطلعوا لي كومونتير قليب باش لا المحتوى يطلع عندنا جداد. واخا باش نكون معاكم غادي معاكم بنفس الطريق كيف ما وعدتكم، كيف ما شفنا في الحصه اللي فاتت الاسئله ديال اللونغ فيهم 6 نقاط. دابا ان شاء الله غادي نركزوا كذلك على 6 بوان واحده اخرى، غنركزوا على 6 بوان واحده اخرى، غنركزوا على واحد 6 بوان واحده اخرى الخاصه باللونغ. والحصه الجايه ان شاء الله اللي هو لا فيديو الجايه ان شاء الله حتى هي غادي نخصوها الوليدات لونغ. جو بونس ما بايناش مي راها باينه. دونك غادي نركزوا على 6 بوان ديال لونغ. دونك تري بيان. دونك اهم حاجه غادي تكون عندكم هي لا كونجيغيزون. ما تحاولوش تقولوا راه تهربوا منها ولا شي حاجه، راه يقدروا يسهلوا معكم لواحد الدرجه، ولكن حنا غادي نمشيو نديروا بعين الاعتبار ديال ان يقدروا يعطيونا دي بليزيور شوز اللي غادي نخدموهم. كنت حطيت لكم واحد لا فيديو ديال الباسي سامبل ولا امبارفي. ضروري الدراري الباسي سامبل ولا امبارفي غتلقاوه مكتوب به النص اللي عندكم، وانتم مطالبين باش انكم تكتبوا لا نوفيل اللي هو نص الموضوع ديال ليكسبرسيون ايكريت تكتبوه بالباسي سامبل ولا امبارفي. يعني ضروري يقدروا يعطيوك. دابا ركز معايا باش نعطيك الاسئله المحتمله، حاول تكون بيان كونسونطري معايا. دونك اهم حاجه خصك تكون ضابط، وهادو دي كيسيون اللي غادي تحطوا لك سيف عليك غتلقاهم اللي هو لامبارفي في اس الباسي سامبل، يعني كونتر الباسي سامبل. دونك هادو غادي يلعبوا لنا واحد الماتش، غادي يلعبوا لنا واحد المباراه، هما بيناتهم هما ازمنه متشاركين فاش متشاركين بجوج بهم كنلقاوهم على اساس انهم ازمنه ديال الماضي. دونك شنو الفرق ما بين الباسي سامبل والامبارفي، ولا هما شنو هما لي كيسيون اللي يقدروا يعطيهم لي فيما يخص هاد الدرس ديال الباسي سامبل اي لامبارفي. اول حاجه الدراري يقدروا يعطيونا دي فراز والافعال فيهم ما مصرفينش، وغادي يقولوا لي صرف في الفعل اللي مناسب. دونك يقولوا لي مثلا كونجوغي لي فيرب باغ اكزومبل، صرف الافعال في الزمان المناسب ديالهم، واش في الباسي سامبل واش في لامبارفي. دونك في هذه الحاله فوقاش انت غادي تصرف في لامبارفي، غادي تصرف في لامبارفي فاش تكون عندك واحد لاكسيون. ركز معايا ندير معاك واحد الريزومي، حسبها ريزومي، واحد لاكسيون ريبيتي هي واحد لابيتود، واحد لاكسيون اللي كتعاود كل نهار. هذه الحاله رقم 1. الحاله رقم 2 شنو هي؟ هو انني نستعملو في لا
ديسكريبسيون هو انني نستعملو في لا ديسكريبسيون او لا انه يستعمل في واحد لاكسيون اللي هي لونغ، واحد لاكسيون طويله اللي هي في الماضي. دونك خصني انا نعرف مثلا لي زاكسيون اللي كيداروا لي مثلا اكسيون لونغ دونك ولا اكسيون فيها اكسيون ريبيتي. باغ اكزومبل كيفاش ندير نعرف الا جاو عندي وكتبوا لي tous les matins ou bien toutes les soirées ou bien tous les jours ou bien tous les mois ou bien toutes les semaines. دونك هذه كل سيمانه ولا كل نهار ولا toutes les heures ولا toutes les minutes. دونك في هذه اللحظه هذه كنكتب كنعرف بان راه واحد لاكسيون اللي هي ريبيتي. دونك في داك اللحظه خصني نصرف في لامبارفي، في داك اللحظه خصني نصرف في لامبارفي. وفوقاش انا نصرف اخوتي في الباسي سامبل؟ غنصرف في الباسي سامبل في الوقيته اللي غادي تكون عندي واحد لاكسيون سودان، واحد لاكسيون سودان اللي هي حدث مفاجئ. باش غادي نعرفها بهذا الفوكابولير اللي غادي نحط لك دابا. باش نعرف انا اكسيون سودان تقدر تعرفها بريسكومون وتقدر تعرفها كذلك بالسودان وتقدر تعرفها كذلك بتوتاكو وتقدر تعرفها كذلك بسودانمون. دونك فيما تلقى هاد الكلمات اللي قلت لك عليهم عرف راسك راك غادي تصرف في الباسي سامبل لان عندك واحد لاكسيون اللي هي السودان. دونك تري بيان. فوقاش كذلك غادي نعبر على الباسي سامبل؟ غادي نعبر على الباسي سامبل في الوقيته اللي تكون عندي واحد لاكسيون كذلك اللي هي كورت. كنتي عقلتي معايا بان هنا عندنا واحد لاكسيون اللي هي لونغ وكورت وكي دايره عاوتاني ديتيرميني يعني محدده، عارفين الوقت اللي كانت فيه فوقاش واحد لاكسيون اللي هي ديتيرميني. دونك دائما انا كنتفاعل معاك كنحاول انك نعطيك المختصر المفيد باش انك تمشي مزيان ليكزامان ريجيونال. هادشي اللي كنهضر معاك ركز عليه راك غادي تحتاجو وبشده في ليكزامان ريجيونال. دونك فوقاش عاوتاني نصرف في الباسي سامبل في واحد لي زاكسيون سكسيسيف ولا واحد لا سكسيسيون دي زيدي. كيسكو سا فو دير لا سكسيسيون دي زيدي؟ هي واحد دي زيفينمون او بيان دي زاكسيون، هي واحد الاحداث اللي هي متتابعه. كنلقى مثلا عندي فراس فيها دي بليزيور فيرب وكاملين غادي نصرفهم في الباسي سامبل لان درت مثلا جيت من المدرسه حطيت الشنطه. الحدث الاول هو انني جيت حطيت الشنطه كليت توضيت صليت ارتحت واحد شويه تفرجت مثلا في فيلم ولا لعبت واحد الجيم جو. كذلك من بعد نط بريباريت على اساس انني نقرا. دونك هادو دي زاكسيون سكسيسيف ولا كتسمى لا سويت دي زاكسيون اللي هما احداث متابعه. دونك ضروري غادي تلقى خصك انت تكون كتعرف تصرف في لامبارفي. راني دايرين فيديو في لامبارفي كيفاش دير تصرف فيه وخصك تعرف تصرف في الباسي سامبل. حنا دايرين فيديو كيفاش دير تصرف في الباسي سامبل. دونك هاد المسائل هادو ضروريين د لا كونجيغيزون غادي تلقاهم. واش غنلقى غير هادشي د لا كونجيغيزون؟ ما غتلقاش غير هادشي، غتلقى حاجه واحده اخرى عندها علاقه بليبوتيز ولا بلا كونديسيون. دابا ركز معايا مزيان، دابا خصك تركز معايا اكثر من القياس. دونك شنو هما الاشياء اللي غادي نلقى انا عندهم علاقه بلا كونجيغيزون اوسي؟ نقدر مثلا اولا مثلا بالنسبه للباسي سامبل لامبارفي يقدروا مثلا يجبدوا شي فعل عندك من النص، شي فعل يكون عندك من النص ويقولوا لك باغ اكزومبل شنو هي لا فالور. ركز معايا، يقولوا لك مثلا شنو هي لا فالور، عقل عليها هذه، شنو هي لا فالور ديال هذا الزمن. مثلا عطاوني واحد الفعل مصرف في لامبارفي تري بيان وقالوا لي شنو هي لا فالور ديالو. شحال كتبت لك انا هنا من فالور؟ فوقاش كنستعملوا لامبارفي؟ يعني هنا فاش كيعطيوني مثلا لا فالور دو لامبارفي شنو كتعني؟ يعني مثلا علاش استعمل الكاتب لامبارفي؟ واش استعملوا حيتاش عنده واحد لاكسيون ريبيتي اللي هي ابيتود كيف ما شفنا قبيله؟ واش استعملوا حيتاش عنده واحد لاكسيون لونغ كيف ما شفنا قبيله؟ اولا استعملوا حيتاش كيدير لنا لا ديسكريبسيون. وكذلك الا عطاوك واحد الفعل مثلا جبدوا لك واحد الفعل من النص وقالوا لك هذا الفعل هذا شنو هي لا فالور ديالو، في هذه اللحظه غادي تشوف لنا من داك لي 3 فالور اللي حطينا ديال الباسي سامبل، يا اما اكسيون سودان، يا اما اكسيون كورت،
يا اما اكسيون اللي هي سكسيسيف او بيان لا سكسيسيون دي زيدي. دونك عقل على هذه المسائل. بالنسبه للامبارفي والباسي سامبل ناكد لك يقدروا يعطيوك دي فراز ويقولوا لك مثلا دي فيرب ما مصرفينش ويقولوا لك الحبيب صرف لنا في الزمن المناسب. مثلا mettez les verbes suivants autant qu'il convient، يعني صرف لنا في الزمن اللي مناسب بالنسبه ليه. في هذه اللحظه غادي دير عينك ميزانك وتشوف داك الفعل فاش غادي تصرفو، خصك تعرف بعدا فاش غتصرفو وعاد دوز للطريقه ديال التصراف لانها مهمه. الحاجه الثانيه يقدروا يعطيونا شي فعل مصرفو الكاتب ديال داك النص في شي زمان اللي هو لامبارفي ولا الباسي سامبل، ويسولوني على لا فالور ديالو، يعني علاش صرف في داك الزمان ديال لامبارفي. غادي نقول لهم حاجه من داك الثلاثه، ولا علاش صرف في داك الزمان ديال الباسي سامبل حاجه من داك الثلاثه. تري بيان. دونك غادي نعطيك حاجه واحده اخرى. دونك هادو لي كيسيون اللي هما محتملين في الباسي سامبل ولا امبارفي. نعطيك حاجه واحده اخرى، هو اننا غادي ندوزو لواحد الكلمه اللي كنعبروا عليها في لا كونديسيون. هذه داخله في لي سوبوردوني، لان لي سوبوردوني عندكم تقريبا واحد 7. عندكم لو بو، عندكم لا كوز، عندكم لا كونسيكونس، عندكم لا كونسيسيون، عندكم لوبوزيسيون، عندكم لا كومباريزون. نتمنى اني ما نكون نسيت حتى شي وحده. هادو غادي نشوفوهم الا ما خدناش هاد لا فيديو غادي نشوفوهم في فيديو ثانيه وحده اخرى ان شاء الله باش كلشي يكون مضبوط. دونك بالنسبه لسي يقدروا يعطيونا فيها دي زيكزامبل ويقدروا يعطيونا فيها الجمله ويقولوا لي صرف داك الفعل عاوتاني في الزمن اللي مناسب فيه. انت قبل ما تصرف في داك الزمن اللي مناسب فيه هنا نسى عليا الباسي سامبل ولا امبارفي، هنا كنهضروا في حاجه واحده اخرى. دونك بالنسبه لسي دائما سي عندها واحد القاعده، ديما سي الفعل اللي غادي يجي موراها عندها 3 الحالات بالنسبه لكم نتوما اللي كتقراو في الثالثه اعدادي. عندنا سي في الحاله الاولى، وعندنا سي الحاله الثانيه، وعندنا سي الحاله الثالثه. حسبها انت تيب 1 تيب 2 تيب 3. دونك في الحاله الاولى الا كان عندي لو فيرب مصرف ليمورسي، الفعل اللي مورسي مصرف لنا في البريزون، الفعل الاخر غادي يتصرف لي في الفيتور سامبل. يعني انت خصك تعرف تصرف لنا في الفيتور سامبل وفين وفي البريزون. البريزون راه ساهل ما نحتاجش انني نهضر معاكم عليه، اما الفيتور راني داير واحد لا فيديو على الكونديسيونيل بريزون راه غتلقى فيه الفيتور راه فيديو ناضي. تري بيان. دونك انت شنو يقدروا يعطيوك مثلا جمله وفي وسطها فعل هنا مصرف في البريزون، وغيقول لك هذا الفعل هذا اللي اونتر بارونتيز صرفوا لنا في الزمن المناسب. في هذه اللحظه غير تقشع هذا الاول اللي حداسي مصرف في البريزون، هذا خصك تصرفه في الفيتور. تري بيان. واخا كذلك شنو اخر نقدر نلقى سي موراها لو فيرب مصرف لنا في لامبارفي، يعني مثلا في عطمه نلقى البريزون نلقى هذا الفعل هذا اللي حداثي مصرف لي في لامبارفي، وغادي يقولوا لك صرف لنا هذا الفعل اللي كاين اونتر بارونتيز. فاش خصك تصرف هذا الفعل اللي كيكون موراه لامبارفي؟ خصني نصرفه في الكونديسيونيل بريزون. الكونديسيونيل بريزون. دونك واخا استاذ هذا الكونديسيونيل بريزون ما كنعرفش نصرف فيه، راني داير الحبيب ديالي 2 فيديو فيه، سير لاشين وتفرج فيهم راك غادي تخرج ناضي من الكونديسيونيل بريزون، ما غيبقاش عندك فيه مشكل. تري بيان. دونك الحالات اللي كيتحطوا لي هنا هو انني نقدر نسي بلس لامبارفي بلس الكونديسيونيل بريزون. دونك الحاله الثالثه شنو هي؟ هو انني ندير سي بلس لو بلس كو بارفي، هذا بلس كو بارفي مثلا في عطمه نلقى لا بريزون ولا امبارفي، نلقى الفعل مصرف في البلس كو بارفي. بلس كوا كيكون هذا الفعل هذا غيتصرف لنا في الكونديسيونيل بريزون، كيكون هذا الفعل هذا غيتصرف لنا جو ميكسكوز في الكونديسيونيل باسي. تري بيان. دونك هنا هادو الحالات ثلاثه ديال سي. دونك هاد 3 الحالات خصني تضبطهم مزيان، لان بعد شي مره باش ما خصكش تقولب. دونك الا قالوا لك صرف لنا في شي زمن معين قلب واش كاينه سي. الا كانت سي غتستعمل لي هاد الخطوات هادو. الا كان عندك سي موراها الفعل مصرف لك في البريزون، الفعل الثاني الاخر فاش خصو يتصرف في الفيتور سامبل. تري
تري بيان. دونك الحاله الثانيه الا لقيتي الفعل مصرف، الا لقيتي الفعل اللي مورسي مصرف في لامبارفي ويقول لك صرف لنا الفعل الثاني، خصك تصرفه في الكونديسيونيل بريزون. الا لقيتي الفعل اللي مورسي مصرف لك في البليس كو بارفي، الفعل اللي موراه خصو تكون مصرف في الكونديسيونيل باسي. دونك هادو مسائل مهمه ما نبغيكش تغفل عليهم، هادو عليهم النقاط، هادو خصك تضرب فيهم النقاط بزاف، خصوصا الباسي سامبل راه سي تري فاسيل ولا امبارفي وبيهم غادي تكتب واحد لا نوفيل راه خصك تكون ضابطهم. دونك الا شفتي راسك من بعد هاد لا فيديو ما ضابطش الباسي سامبل ولا امبارفي، غتدخل لاشين وغتلقى الباسي سامبل وغتلقى لامبارفي وتمتع ليا مع راساتك، غتخرج ناضي فاهم كلشي ان شاء الله تعالى. دونك هادشي فيما يخص الاشياء ديال لا كونجيغيزون اللي تقدر تكون عندكم في سميتو، لان الغالبيه منكم طلبوا لي يقولوا لي سير حنا بغينا ريزومي، حنا بغينا هذه. غادي مع المتطلبات ديالكم الوليدات غادي نحط لكم فيديو ثاني ان شاء الله ديال لونغ، كونوا مستعدين ان شاء الله تعالى في اي لحظه تقدر تحط لكم، سواء اليوم سواء غدا غادي نحط لكم لا فيديو ما نخليكم بلاش، وغادي نحط لكم حتى الفيديو ديال لا نوفيل ان شاء الله تعالى. راني كندير الماكسيموم اللي بجهدي وان شاء الله مربوحه الوليدات، غادي نجيبوها وغادي ان شاء الله نشطو وغادي تعرضوا عليا باش ناكلوا الدجاج. دونك الوليدات الله يوفق الجميع وتبارك الله عليكم والسلام عليكم ورحمه الله.